عشان المهندس لما يجي يقول له احنا بيهمنا كذا كذا ولا الصوره ولا الحاجه عشان ايه كل حاجه تبقى واقعيه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دي كده القبه بتاخد الوش الفينش بتاعها، ده سيلر حراري لميع اهو، في الفينش بتاعه بيبقى عامل زي الزجاج. طبعا هنستنى بعد ما ندهنه ساعه كده ولا حاجه ويدهن الوش اللون بتاع اللون الاساسي بتاع القبه. طبعا ده السيلر حاجه من جوتن، تمام. بيجي بقى برده كيلو او جالون على حسب، بيدهن برده بالفرشه او بالروله، تمام. ادي كده ده الشغل اللي اتدهن، باين فيه اللمعه، واللي ما اتدهنش اهو باين اهو. الله ينور يا معلم. طبعا الوقوفه بتاعتها وقفه صعبه اصلا. الشغل اللي بيدهن بيبقى باين ان هو زجاجي زي ما احنا شايفين. الجزء اللي فوق الدهن اهو، وعندنا لسه الجزء اللي تحت هيكمل الدهان بتاعه. طبعا السر الحراري دوت، السر الحراري ده بعد اذنك يا معلم، السر الحراري ده ايه فايدته؟ عادل الرطوبه والعوامل الجويه. ده لو انا في عندي جنب بتاع جار مثلا ممكن وهو متفنش بس الميه بتعدي لي منه ممكن ادهنه؟ متفنش على المحاره ماشي، على المحاره او دهانات او اي شغل عادي ممكن ادهنه؟ يعني شغله على المحارة. طبعا المحارة هنا زي ما انا شايف ناعمة جدا، ده تخشين كده وكده، يعتبر السيلر بالدهن وش فينش. طبعا هصور تصوير تاني اللي هو بعد ما يحط اللون هيتساب السيلر ده كده الحراري دوت بتاع جوتن، هيتساب ساعة ولا حاجة، وبعد كده ندهن الوش الفينش بتاعه. جزاكم الله كل خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.